والله يا شيعة حيرتونا، تصيحون هيهات من الذلة وانتم عايشين بذلة، وراح يجي محرم بعد كم يوم وتدقون وتلطمون على ابا عبد الله. زين ابا عبد الله الحسين على من استشهد؟ ابا عبد الله الحسين استشهد لنصرة الدين والقضاء على الظلام. الحسين ما يريد منك شيء، يريدك بس تمشي عدل وتتظاهر على الحق، مو حاير بالنميمة وحكى فلان وقال فلان وخلي ولي فلان ومو زين فلان، وتريد اهل البيت والله يتناوعونه، واللي كتلك بخط الاول وسبحته وهو بس بداخله مو نظيف، شايل نذاله وحقد، الغنزير مو مثله. حسبي الله ونعم الوكيل. يلا حبايب هنفحط شوية.